السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم، اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا جميعا بخير. بناء على طلب الجمهور، بما ان الغالبية قرروا اختيار الفريلانسنج او العمل الحر كموضوع اللايف النهاردة. فيكون ان شاء الله الموضوع هنعمل زي سلسلة كده. هنبدأ نتكلم عن العمل الحر او الفريلانسنج. النهارده هنتكلم عن مبادئ وأساسيات العمل الحر، تمام، أو الفريلانسنج. الفيديو اللي جاي بعد كده هيكون عن إزاي تبقى فريلانسر محترف، تمام. الفيديو اللي بعد كده هيكون عن المواقع الفريلانس نفسها، إيه هي المواقع أو أشهر المواقع الموثوق فيها اللي تقدر إنك تدخل تشتغل من عليها وأنت ضامن إن مفيش أي نصب أو أي حاجة هتحصل زي كده. النهارده خلينا نتكلم الأول على مفهوم العمل الحر أو الفريلانسنج. إيه هو الفريلانسنج أو العمل الحر؟ هو في مجموعة مواقع، في مواقع كتيرة. المواقع دي فكرتها كلها قايمة على إن هي زي وسيط ما بين الامبلوير أو الشخص اللي هو صاحب العمل، تمام، والأشخاص اللي هم عندهم مهارات معينة أو بيشتغلوا في حرف أو مهن معينة، تمام. فهي المواقع دي كلها فكرتها قايمة على إن هي وسيط، تمام. آه، طيب مبدئيا كده خلينا نتكلم على الفريلانس. العمل الحر طبعا في الفترة الأخيرة بسبب برضو موضوع كورونا وكده، لعله خير يعني. إن الكورونا خلت إن خلاص بقى هو ده فعلا أسلوب الحياة وأسلوب العمل اللي موجود في الوقت اللي احنا فيه، اللي هو الفريلانس أو العمل الحر أونلاين، تمام، عن طريق الإنترنت. فمبدئيا كده، طيب انت دلوقتي حابب انك تشتغل في مجال الفريلانس او في مجال العمل الحر، بس محتاج تعرف ايه المطلوب، يعني ايه المطلوب مني ان انا اعمله علشان اقدر ان انا اشتغل في مجال العمل الحر او الفريلانس. مبدئيا اول حاجه، محتاج انك تختار مهنه او حرفه معينه او انك تتعلم مهاره معينه. بس بشرط طبعا ان المهاره دي يكون عندك شغف فيها. يعني بمعنى ايه؟ انا مثلا دلوقتي حابب ان انا، يعني انا مثلا محتاج اشتغل في مجال معين مثلا، فمحتاج ان انا احدد ايه المهارات اللي انا محتاجها، تمام. بدخل على مواقع الفريلانس او مواقع العمل الحر وبشوف ايه اكتر حاجة مطلوبة فيها، ايه اكتر مجال او مجالات مطلوبة فيها. ممكن يكون مثلا جرافيك ديزاين، ممكن يكون ويب ديزاين، تمام، ممكن يكون بروجرامينج، برمجة وحاجات زي كده، تمام. فاهم حاجة طبعا ان الحاجة اللي انا اختارها تكون مناسبة ليا. مش يعني تكون مطلوبة، بس في نفس الوقت برضو تكون اختار المجال او المهنة اللي تكون مناسبة ليا. فسواء انا انت مثلا دلوقتي شغال، سواء كنت درست حاجه معينه وحابب الحاجه ديت وحابب تكمل في المجال ده، او حابب تتعلم مجال جديد وتشتغل فيه، ده ممكن. بس مبدئيا اول حاجه هتعملها انك تحدد ايه المجال اللي عندك شغف فيه. فانت هتدخل الاول على موقع الفريلانس او المواقع العمل الحر. وفي مواقع كتيره، يعني في عندك مثلا لو في مواقع عربيه وفي مواقع اجنبيه. لو الانجليزي بتاعك نص ونص، خليك على المواقع اللي هي العربيه. يعني في موقع اسمه مستقل، تمام، وفي موقع تاني اسمه خمسات، تمام. بتدخل في موقع جديد لسه معمول من فترة قريبة تقريبا اسمه كفيل، تمام. فبتدخل على المواقع ديت وبتشوف ايه اكتر المهارات المطلوبة. تبدأ بعد كده انك تشوف ايه المجال اللي عندك فيه شغف، وتبدأ انك تتعلم المهنة دي او المهارة دي. الموضوع يحتاج منك ديديكيشن شوية، يحتاج منك وقت ومجهود شوية لو مجال لسه جديد عليك انك تتعلمه، او مهارة معينة او مهنة معينة. فهتحتاج من حوالي، يعني نقول، من 6 شهور لسنة تقريبا، تمام، انك تاخد كورسات في المجال دوت. وفي كورسات كتيره، يعني في كورسات كتيره موجوده اونلاين، ممكن انك تاخدها سواء بفري او بتكون مثلا بفلوس. بس مش مشكله، يعني اصرف على نفسك دلوقتي حتى لو بفلوس، لانك هتلاقي بعد كده انت بتعمل ايه. انت زي ما بيقولوا كده بتقدم السبت عشان تلاقي الحد، فانت بتصرف على نفسك دلوقتي. طيب هتحتاج ايه؟ هتحتاج زي ما قلنا اول حاجه انك تختار مجال او مهنه معينه تكون حاببها، يكون عندك شغف فيها، تمام. وعشان تعمل كده قلنا هتدخل على المواقع بتاع الفريلانس وتشوف تشوف، حاول تقرا مثلا كده عن اكتر من مجال وشوف ايه المجال اللي عندك شغف فيه، تمام. لان زي ما قلت اهم حاجه تكون حابب المجال او المهنه اللي تشتغل فيها. تاني حاجه هتحتاج كمبيوتر كويس، هتحتاج كمبيوتر بامكانيات كويسه. يعني ما تجيبش مثلا كمبيوتر يكون امكانياته مثلا كمبيوتر مستعمل، او كمبيوتر مثلا يكون لسه بانتيوم بانتيوم 2 او 3 مثلا، وتقول لا انا هشتغل بيه. لا، هتحتاج كمبيوتر بامكانيات كويسه، هتحتاج نت كويس، تمام. هتحتاج انك تختار مهنه او مهاره معينه.
الجماعة بتوع باكستان والدول دي والهند وكده شاطرين قوي في موضوع الفريلانسنج ده. يعني هو واكلين الدنيا بصراحة، لو دخلت على الموقع هتلاقيهم موجودين وبكثرة. الموضوع بالنسبة لهم هم واخدينه جد جدا. الواحد فيهم بيعمل ايه؟ بيقعد على الكمبيوتر بتاعه تمام، او اللابتوب بتاعه، بيبقى جايب كمبيوتر نت كويس جدا وكمبيوتر بامكانيات كويسة. وهو الحياة عنده هناك رخيصة. وعلى فكرة احنا الحياة في مصر برضو تعتبر رخيصة، حتى لو انت شايفينها ان هي غالية، بس مقارنة مثلا بأوروبا وبأمريكا وبالدول دي، احنا مستوى المعيشة في مصر يعتبر أرخص بكتير. فالموضوع ده مهم جدا ليه؟ لينا احنا كمصر، يعني سواء كعرب أو مصريين. لأن انت دلوقتي لما هتشتغل وتقبض بالدولار تمام، المواقع دي بتشتغل يا إما بتقبض بالدولار أو بتقبض باليورو. تمام، فسواء هتقبض بالدولار أو باليورو، انت ممكن مثلا في الشهر يعني لما يجي لك عائد مادي 1000 ونص 2000 دولار، ممكن تشد حيلك شويه يبقوا 3000 دولار. هتلاقي عندك عائد مادي يخليك ان انت يعني يبقى عندك فلوس تحوشها وتركنها على جنب، وقت ما انت حبيت تعمل بيهم اي حاجه. حبيت تتجوز هتتجوز، حبيت تجيب عربيه تجيب، حبيت تسافر او تتفسح هتسافر وتتفسح وكل حاجه. تمام، فهتلاقي عندك عائد مادي يخليك انت تقدر تعمل كل اللي انت عايزه تقريبا. طيب. مبدئيا كده فكرة المواقع بتاع الفريلانس أو العمل الحر هي بتبقى قايمة على إيه؟ أنا زي ما قلت هي بتبقى قايمة إن هي وسيط. هي كلها فكرتها إن هي بتبقى قايمة على إنها وسيط ما بين صاحب العمل، ما بين حد عنده شغلة معينة عايز حد يعملها له. تمام. يعني مثلا أنا دلوقتي مثلا عندي مكتب ترجمة، ممكن أكون محتاج، أنا مثلا ممكن ما يكونش عندي موقع ترجمة، طيب محتاج مثلا حد يعمل لي موقع ترجمة وأنا مش فاضي مثلا إن أنا أعمله. هعمل إيه؟ هروح داخل على موقع من مواقع الفريلانسنج، واي موقع منهم، وهطلب مثلا ان حد يصمم لي ويب سايت، يصمم لي موقع خاص بالمكتب بتاعي. تمام. فالشخص اللي هيحصل ايه بقى بعد ما انا احط مثلا بوست او اقول ان انا عندي بروجكت كذا كذا، تمام، واحط تفاصيله، هيبدا الناس بعد كده الفريلانسرز بقى او اللي هم المستقلين او اصحاب او العمل اللي هم اللي بيشتغلوا في مجال الفريلانسنج يعني، هيعملوا ايه؟ هيبداوا ان هم كل واحد هيحط مثلا، هيقول لي اه انا مستعد اعمل لك الخدمات مثلا او الموقع هيبقى نظام واحد اتنين تلاته وبالمقابل المادي كذا. تمام. هبدا انا اشوف اختار مثلا انسب واحد منهم. طيب من الناحيه التانيه بقى، انا دلوقتي مترجم، هو مش مثلا، هو انا فعلا اوكي انا شغال مترجم اصلا. تمام. طيب انا دلوقتي باجي مثلا ايه بعمل ايه بقى؟ بخش انا عايز اشوف مثلا حد يكون عنده شغل اصلا محتاج حد يعمله، شغل ترجمه مثلا، حد عنده حاجه معينه عايز حد يترجمها له. فبخش عليه بقول له والله انا هترجم لك مثلا الملف ده ب 100 دولار مثلا. تمام. جه واحد تاني قال له انا هترجمه لك مثلا ب 150 دولار. تمام. هو شاف ان ال 100 دولار ديت بالنسبه له كويسه، فهيقول لي خلاص ماشي انا موافق اعمل لي الشغل ده، فبعمل له الشغل وباخد ال 100 دولار. تمام. طيب. المواقع دي فكره ان هي برضو وسيط، ان هي بتضمن لك حقك. يعني بمعنى ايه؟ انت دلوقتي لما بتشتغل، يعني هو ايه الفرق ما بين المواقع الفريلانس وايه الفرق ما بين انك تشتغل مثلا مع اي شخص او شركه او حاجه؟ ان مواقع الفريلانس دي بتضمن لك حقك، لان زي ما قلت هي وسيط ان هي بتوصل للشخص او بتوصل الفريلانسر اللي هو المستقل بالراجل بالامبلوير او الشخص اللي عنده مشروع صاحب العمل. تمام. وفي نفس الوقت هي بتضمن لك حقك، لان هي بيبقى فيها نظام معين او سياسات معينه بتضمن لك حقك من الشخص، ان هو بيبقى يعني دي هنتكلم عليها طبعا بعد كده لما هتكلم على مواقع الفريلانس في الفيديو الثالث اللي هو الفيديو اللي جاي. لا، هيكون عن ازاي تبقى فريلانسر ناجح. الفيديو اللي بعديه بقى هو هيكون عن مواقع العمل الحر، وهتكلم بالتفصيل اكتر ازاي المواقع دي بتشتغل وازاي ان هي بتضمن لك حقك و... وطرق الدفع وحاجات زي كده. فزي ما قلت مبدئيا هو احنا هيبقى 3 فيديوهات، وممكن لو احتاجنا ان احنا نعمل فيديو رابع بخصوص العمل الحر، ممكن نعمل فيديو رابع. تمام. فالشغل الفريلانس بقى طبعا هو دلوقتي خلاص بقى هو ده اسلوب الحياة في الوقت الحالي، وناس كتيرة جدا بتشتغل على الموضوع ده. وزي ما قلت هو العائد المادي بتاعه كويس جدا، لأنك بتقبض بالدولار أو باليورو. وفي كمان برضو حاجة حابب أقولها، إن بالنسبة أنت دلوقتي إيه المطلوب منك مثلا إنك تعمله عشان تبدأ أنت تشتغل؟ أنت على فكرة مش هتبدأ، يعني مش هتقبض بالدولار أو باليورو من النهاردة أو من بكرة، لا، هو الموضوع هيجي على المدى البعيد. يعني أنت بتبدأ الأول زي ما قلت أهم حاجة إنك بتحترف مهنة أو مهارة معينة. بعد كده بتبدأ طبعا دي بتحددها بناء على بتشوف أكثر حاجة مطلوبة إيه في مواقع الفريلانس، وبتبدأ إن أنت تاخد كورسات. في كورسات زي ما قلت أونلاين فري أو حتى لو بفلوس.
تمام. بتاخد الكورسات على مدى 6 شهور او سنه. معلش هتضغط نفسك شويه بس هتلاقي بعد كده، تمام. هتضغط نفسك في خلال 6 شهور او سنه تتعلم المهاره دي، وبعد كده خلاص تنزل تعمل ابلاي على كل مواقع الفريلانس اللي هي الموثوق فيها والمشهوره، ودي زي ما قلت هقول عليها بعد كده في الفيديو اللي بعد اللي جاي. بتعمل ابلاي على كل المواقع دي، ومهم جدا انك يكون عندك البروفايل بتاعك، بتعمل بروفايل يكون معمول باحترافية ويكون منسق، لان دوت انت زي ما انت مطلوب منك تعمل خدمات، تقدم خدمات باحترافية، لازم برضو تعرضها باحترافية. بتقدم على كل المواقع دي، وبتبدأ انك بعد كده بتشتغل وبتشوف مثلا كل بيجي لك كل ما تلاقي مثلا في فرصة في مشاريع او بروجكتس في المهارة اللي عندك، تمام. بس طبعا لازم انك ما تدخلش مثلا تعمل ابلاي على المواقع دي الا لما تكون فعلا خلاص وصلت مستوى ان انت مستوى كويس جدا، يعني تحاول ان انت تطور من نفسك جدا في المهارة اللي اخترتها او في المهنة اللي اخترتها. علشان مواقع الفريلانس دي بتبقى قايمة على فكرة ايه، بيبقى في حاجة كده اسمها ريتنج او تقييم، تمام. فلو انت عملت شغل مثلا لحد وادالك ريتنج كويس، او مثلا ممكن يكتب كومنت، تمام، على البروفايل بتاعك، او ان انت شغلك مثلا عجبه، فده بيفرق جدا. ان انت بعد كده خلاص يعني مع الوقت بتبدأ ان انت بتتعرف، وطالما ان انت خدت ريتنج كويس، او مثلا حد ادالك هو بيبقى نظام نجوم، ففي مثلا معاك من نجمة ل5 نجوم، لو حد ادالك مثلا 5 ستارز او 4 ستارز، فده بيدعم جدا من البروفايل بتاعك، وبيخليك ان انت بيبقى في فرص افضل انك ايه، انك لما تيجي تقدم في اي بروجكت ان الشخص يختارك. هو بيبص بيشوف هل انت عندك ريفيو مثلا كويس او ريتنج كويس ولا لا، طب في حد كتب كومنت قبل كده، حد اشتغل معاك وكاتب مثلا بوزيتيف كومنت، او كاتب تعليق مثلا ان انت ده انت التزمت مثلا بالوقت، وشغلك كان مستوى مثلا كواليتي كانت كويسه، وسلمت الوقت في ميعاده وكل حاجه، ولا لا. طبعا المواقع دي بيبقى عليها منافسه شديده جدا، فلازم زي ما قلت انك لازم الاول تتمكن جدا من الماده او من المهاره اللي اتعلمتها. ولما توصل لمستوى ان انت تبقى خلاص متمكن منها جدا، بتدخل تعمل ابلاي على كل المواقع دي. حاول انه في بعض المواقع اللي هي بتقدم كورسات فور فري، تمام. دي هنزلها لكم المره الجايه. الفيديو اللي جاي زي ما قلت هنتكلم على ازاي انك تبقى فريلانسر ناجح، وهنزل لكم المواقع، او ممكن خلاص هنزلها لكم الفيديو ده هنزلها لكم في كومنت، تمام. مواقع اللي بتدي كورسات مجانية. فهتختار الأول المجال اللي عندك فيه شغف ومجال لك حابب إنك تشتغل فيه، وتبدأ بعد كده زي ما قلت خلال من 6 شهور لسنة إنك تدرس المجال ده وتاخد فيه كورسات، وسواء كانت الكورسات دي فور فري أو كانت الكورسات دي paid أو يعني مدفوعة. زي ما قلت انت بتقدم السبت عشان تلاقي الحد، فانت بتدفع مقابل انت بعد كده هتعوض كل ده واكتر منه ان شاء الله، تمام. الموضوع في الاول هيبقى صعب شوية، هيبقى محتاج منك ديديكيشن او انك تشتغل شوية على نفسك وتجتهد، وبس هتوصل بعد كده انك لما يجي لك النوتيفيكيشن بتاعي ان انا طلعت لايف، هتقول انا مش فاضي اصلا ان انا اتفرج على اللايف فيديو، لان عندي شغل بعمله ب $20 في الساعة او ب $25 في الساعة. آه، بس انا كده خلصت، والفيديو اللي جاي زي ما قلت هنكمل بقية كلامنا عن الفريلانسنج. هنتكلم على ازاي تبقى فريلانسر محترف. والفيديو اللي بعديه هنتكلم على ايه هي اشهر مواقع الفريلانس ونظامها بيبقى ازاي، وازاي تحصل على مستحقاتك وتضمن حقك، وان مفيش اي نصب مثلا او حاجة زي كده. ماشي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.